السلام عليكم جماعة الخير، واش راكم؟ ان شاء الله لاباس. جماعة، من عين المكان سيدي عبد العزيز، ولاية جيجل exactement، عندنا قطعة أرضية للبيع مساحتها الإجمالية 400 متر مربع، وفيها دار مبنية مساحتها 120 متر مربع. يا جماعة، هذا المكان هو قريب جدا للبحر، حوالي 250 متر برك. disponible électricité و disponible gaz و disponible الماء. فيما يخص الوثائق تاع عندها عقد اداري. جماعة، هذه هي المدخل exactement. نعطونا صورنا الحومة باش نقربوا الصورة للمهتمين. Voilà، إطلالة مباشرة على البحر، عندها deux façades clôturées، دايرة كامل بالحيط والبناء حديث. اللي يهمو الحال جماعة مرحبا به يجي يعاين العقار. السلام عليكم. بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح.